محمد صل على رسوله الكريم. أبتدئ الإملاء باسم ذات العلية مستطرا فيض البركات على ما أنا له وأولى وأسمهم بحمد موارده صايقة حنية ممتطيا من الشكر الجميل مطايا وسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرار الكريمة والجباه. وأستمنح الله تعالى للقرآن أن يخصنا الفرد الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن وآله وأستجيب به هداية للسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطة الخطاء وخطاه وأنشر من قصة المولود الشريف النبوي برودا لسانا عبقريا ناظما من النسب الشريف تنتحل المسامع بحلا واستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. كريم بعرف الشزيم صلاة تسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه. ذكر أسماء أجداده الكرام صلى الله عليه وسلم فأقول هو محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد ابن هاشم واسمه في عمرو مناف واسمه في عبد مناف واسمه المغيرة ابن قسي واسمه مجمع سمي بقسي لتقاصيه في بلاد قضاة قصية إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحماهما ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب ابن فيل واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية وما فوقه إلا كنانية كما جناح إليه الكثير وارتضى ابن مالك ابن ناظر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس وهو أول من أهدى البدن إلى الرحام الحرمية وسمي في سلبه النبي الأكرم صلى الله تعالى عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه ابن مضار ابن نصار ابن معاذ ابن عدنان وهذا سلك نظمت فرائده بنان سنة الثانية ورفعوه إلى الخليل إبراهيم عليه الصلاة والسلام أمسك عنه شارع وأبا وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل عليه الصلاة والسلام نسبته ومنتهى فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله تعالى عليه وسلم واسطته المنتقى اللهم كبره الكريم بعرف الشزيم صلاة تسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه. نسب تحسب العلا بحلا قد لدتها نجومها الزوجاء وحبذا يقضي سودد وفخر أنت فيه اليتيمة العسماء وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاه الجاهلية. أورد الزين العراقي والده في مولد الحني وروى حفظ الإله كرمة لمحمد صلى الله عليه وسلم آباءه الأمجاد صونا لإثمه تركوا السفاح فلم يصبهم معروف وإلى آدم من أبيه وأمه سرى نور النبوة في يسارير غرارهم البهية وبدر بدوره في جبين جد عبد المطلب وابنه عبد الله وكبره الكريم بعرف الشزيم صلاة تسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما أراد الله تبارك وتعالى إبراز حقيقة المحمدية صلى الله عليه وسلم وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعنى نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى صلى الله وعلى محمد صلى الله عليه وسلم
لأنواره الذاتية وصبا كل صب لحلول نسيم صبا وكسيت الأرض بعد تولدت بها من النبات حلالا سندسية وأينعت ثمار وأدنى الشجر للجاني جنى ونطقت بحملها كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية وخرت الأسدة والأصنام على الوجوه والأفواه وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية واحتصت العوالم من السرور كأسهميا وبشرت الجن بإذلال زمانه وانتهكت الكهنة والرهبة الرهبانية ولهج بخبره كل حبر خبير وفي حلا حسنيتا وأوتيت أمه في المنام فقيل لها إنك حملت بسيد العالمين وخير البرية فسميه إذا وضعته محمدا صلى الله عليه وسلم فإنه ستحمد عقباه عطر اللهم قبره كريم بعرف شديد صلاة تسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله صلى الله تعالى عليه وسلم شهران على أشهر الأقبل المرضية توفي بالمدينة المنورة الشريفة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأخوانه بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشقوى. ولما تم من حمله صلى الله تعالى عليه وسلم على الراجح 9 أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجلي عن قصد حضرت أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحصيرة القدسية وأخذها المخاض فولدت النبي صلى الله عليه وسلم كالبدر المنير نورا يتبسنا يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. दो अपनी आताए बख्श दो सबकी खाताए दूर हो गम की घटाए वजदू में हम यूं सुनाए या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका. तीर জনমের কালে আল্লাহরো ফরিস্তা গনে চৌদিকে সারি বাদিয়া নবীকে সালাম জানাইলা या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका.
البدر علينا واختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك पढ़ लूंगा शाम लूंगा तेरा प्यारा नाम लूंगा कब्र से उठते ही आका तेरा दामन थाम लूंगा يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك मेरे माटी आनीते जमीने फरियाद करे নবীজির নাম শুনাইয়া আদমের মাটি আনিলা يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك মনের কানে আসিও নুরানি চেহারা দেখাইও নয়নে নয়ন মিলাইও হাসরের সঙ্গে তোরাইও